السلام عليكم، صباحكم بالخير حباباتي العزاز، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. وهنايا حبيباتي الغاليات، هاني وين يا ملاك، صباح الخير يا احبابنا كامل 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 اللي راهم معايا. صباحكم بالخير، ان شاء الله تصبحكم بالخير والهنا. هنايا خياتي الغاليات، راني رايح نجيب الخبز لبنتي كيما راكم تشوفوا. ها هي البلاصة وين هاني وين رايحة، الحوانت هذوك، نروح نجيب الخبز ونجي. كوبا وحده، هاي لكم، راح نجيب الخبز ونجي من هذيك الحانوت اللي هاي. بقاو على خير في الفيديو القادم ان شاء الله. هاي البلاصة، هاني وين شفتوني وين. وهنا يا حباباتي راني شريت الخبز، هاوليكم، ودوكا راجعه مروحة. بقاو معايا.